غادي نوريكم واحد الحاجه اللي خطيره جدا، ولكن هذه الوسيله الوحيده اللي ممكن انهم يتنقلوا بها ويقطعوا الضفه الاخرى، الشجره الاخرى. فيها واحد شويه ديال المغامره، صراحه. ها انتم شوفوا، انا نقلب الكاميرا باش تشوفوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحيه طيبه لكل متتبعي قناه دواجن ابو علي، حياكم الله جميعا. إخواني الكرام، حلقة اليوم إن شاء الله تعالى هي حلقة مغايرة لما عودناكم عليه، ولم نعرض عليكم مثل هذه الحلقات، لكن كما قلت سابقا أن هذه القناة إن شاء الله تعالى ستكون متميزة، عدنا بحلة جديدة وبأفكار جديدة وبحلقات جديدة إن شاء الله تعالى. لا نقتصر فقط على الدجاج وعلى الطيور فقط، لا، بل ستكون مغايرة. فهذه الحلقة هي بعيدة عن البيض والدجاج والطيور بصفة عامة. اليوم هو يوم صيد الأسماك. أتينا إلى هنا كما ترون لصيد السمك، وغادي نحاول إن شاء الله تعالى نتحدث باللهجة المغربية البسيطة التي ربما أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفهمها الإخوة الكرام من بلدان أخرى. هذا هو البحر الأبيض المتوسط، أو عفوا المحيط الأطلسي. هذا هو المحيط الأطلسي. نأتي دائما لنصطاد السمك في هذا المكان، لكن هذه منذ مدة طويلة لم آتي لصيد السمك، فصراحة اشتقت لصيد السمك، وهذه الفرصة أتينا لنرتاح قليلا من هم الدجاج وهم البيض وهم العمل. فكما تشاهدون، كما قلت هذا هو المحيط الأطلسي، بحر منظر مهيب جدا تتجلى فيه عظمة رب العالمين جل في علاه. وصراحة داز يوم جميل بزاف وكتير، كما نقول يوم جميل ورائع. دوزنا فيه الليلة كاملة، ما وصلنا حتى قرب المغرب، عاد جلسنا في هذا المكان هذا وبتنا الليلة كاملة. توكلنا الله ورمينا القصبة ورمينا الصنارة عفوا. الليلة كاملة كما قلت هنا تنتسناو، وطيبنا طويجين ديال الحوت. مشينا صيدنا أنا والأخ مصطفى، صيدنا السلطعون أو العقريشة أو حنا قريش، كلها كيفاش يسميها. مشينا صيدناها باش نصيدو الحوت. كله باش يصيد، كاين اللي تيصيد بهذا السلطعون، كاين اللي تيصيد بالدود، كاين اللي تيصيد باللونغ، كاين الكثير ديال الطعم اللي تنصيدو به. المهم حنا الليله صيدنا غير بهاد الحنه قريش هذه اللي هي السلطعون. والمهم كيف ما كان الحال دازت ليله جميله بزاف، ودوزنا النهار، عرفتي النهار كامل غد ليه، ما حتى قربت العصر بحال هكاك تقريبا، عاد جينا فحالنا وعيينا بزاف. المهم كانت مشاهد ممتعه صراحه. غادي نخليكم تكتشفوا نتوما بنفسكم، تكتشفوا الفيديو وتشوفوا شنو فيه وتشوفوا شنو كاين. وصراحه واحد المنظر اللي هو اثار الاعجاب ديالي بزاف وثار الدهشه ديالي، غادي نخليكم تكتشفوا ان شاء الله تعالى في هذه الحلقه. شوف الناس كيفاش يجيبوا الرزق ديالهم، وكيفاش تيقلبوا على طرف الخبز الحلال. فنخليكم ان شاء الله تعالى مع الحلقه كامله تفرجوا فيها. الى هناك نلتقي باذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله. وهذا هو المحيط الأطلسي كما تشاهدون. البحر كبير وشاسع جدا. أنا أنتظر، نستنى ولا تطلع شي حوتة إن شاء الله تعالى. أيوا هذه هي الماكينة اللي تنجرو بها السبيب الموليني. وقيلا ما كاين حتى حاجة، الله أعلم، هذه خاوية. ايوا نطلبوا الله تعالى الرزق، نتسناو، درنا الأسباب والكمال رب العالمين. الأمواج، شوف الأمواج كبيرة سبحان الله العظيم.
تاكلها؟ هي اللي شدتها لي حتى هي. انت لابس صحاب الزمر. تشد بهذيك اليسار كارثه نيشان. صح باقي صراحه الصيد مصطفى. هذه هي اللي غنصيد بها انا. انت علاش نبغي هاد البلاط اصاحبي؟ علاش نبغي؟ صافا بس صافا. السي بدر حنا تنقصوا لعبد الجليل باش يقصيد شي. السي ايوب هو تا هو الله يسر عبد الجليل. الله يبارك فيك. قال لي عروه البحري والسمك الطاري. انت دابا ديك غدار كامله مصطفى في السناره. تنصيد بها انا ما تصيدش بها انت. لا سولتك انت. هذه كارمه هذه خصك تنقيها كامله. لا وعاد ديرها كامله في نلبسها. شوف هاد الهبره ديالي. هذا هو اللي غتسير شاف السناره كامله هذه. اه ديرها السناره اللي تشوف هذه 12. 12. مم. شنو عمي شنو اللي يشد عندك المقص؟ هز عكريش. شنو اللي يشد على هذه؟ شنو اللي يضرب على هذه؟ تيضرب عليه الشربو تيضرب عليه حتى الدرعي تا هو تيقيس عليه المعزه. الديب الا تصادف معاه الديب كيضرب كلشي. هم؟ الديب الطعم اللي نحسي ليه كيضرب. يغيز في الطعم. تاع السلام والله الا حس ليا بالله. كانت الساهر تصور. تتعذب تنصور. صور حبيبي صور. ويلي ويلي كاينش الغزوانه هنا. كاينش الغزوان. عبد الجليل هز لقيا البنسات هادو ها ديما كيحطهم في العافيه علاش؟ باش يوريك هو يوريك علاش. عندك يشد يقرص شي واحد فيهم. لا باقي ناكل باقي حيين سير حطهم في العافيه خلينا ناكلوهم. تاكلهم ماشي ناكلهم. دير بصيغه الجمع. السي ايوب اش ضل لك في هاد العالم هذا؟ لا بغيت نعطيوك زعما اش ضل لك في هاد العالم هذا؟ هز مع البريري داخلها. يلا الطويجين تا جيب القص باش تخ. غادي نوريكم واحد الحاجه اللي خطيره جدا، ولكن هذه هي الوسيله الوحيده اللي ممكن انهم يتنقلوا بها ويقطعوا الضفه الاخرى الحجره الاخرى. فيها واحد شويه ديال المغامره، فيها المغامره صراحه. ها انتم شوفوا، انا نقلب الكاميرا باش تشوفوها. هذه تيقطعوا بها الناس الضفه الاخرى الحجره الاخرى، يعني ما كاينش شي بلاصه اخرى من يقطعوا الا هذه. ما كاينش شي بلاصه اخرى من يقطعوا الا هذه. هانت تيتعلقوا في هاد القنانب هادو، تيتعلقوا هنايا وتيقطعوا الضفه الاخرى. راه هما دايرين البراكات، راه القصب تبارك الله ما شاء الله، تيصيدوا هنا تيباتوا تما. ناس عايشين هنا، هذه هي البلاصه ديال هذه هي المعيشه ديالهم. كما تشوفوا، شوف زارع هنا باوتاد الريضه، فيها شويه ديال المغامره كيف ما قلت، ولكن هذه هي الوسيله الوحيده باش يتنقلوا ويقطعوا الجهه الاخرى الضفه الاخرى. هذيك حجره مقطوعه تنقولوا لها بالضبط. صراحه هي مغامره، ولكن الانسان هذا هو الطرف الخبز ديالو، هو هذا المعيشه ديالو، هي هذه تيغامر باش يجيب الرزق ديال وليداتو. تيديروا الاسباب والكمال على رب العالمين سبحانه وتعالى ما شاء الله. ونطلبوا التيسير لكاع لكل الناس اللي تسعى في الرزق ديالها، الرزق الحلال. انا صراحه تيعجبوني الناس اللي تيخدموا وتيضربوا تماره في الحلال. ماشي عيب ان الانسان يخدم ويصح حوايجو ويتكرفص، هذا ماشي عيب، انما العيب هو انك
تمشي تاخذ ديال الناس ولا تسرق ديال الناس بدون وجه حق، انما العمل الحلال تيبارك الله سبحانه وتعالى فيه وتيكثر منه تيجعل فيه البركه. فتحيه كبيره للناس اللي تخدم على راسها وتتكد تطلب الرزق الحلال. تحيه كبيره لكم وتبارك الله عليكم. والاخوان، قبل ما نختم هذه الحلقه هذه بغيت نقول لكم بان هذه الحجره المقطوعه هذه ما بينه وبين هذا البلاصه باش كانوا شي ناس تيقطعوا. كنت سولت، قالوا جاوبوني بان راه جوج ديال الناس كانوا طاحوا فيه هنا على السيد اللي تعاود ليا عقل على جوج الناس، واحد فيهم طاح الحمد لله ان الله سبحانه وتعالى نجاه وطاح وسط الماء. الشخص الاخر عاود طاح مره اخرى عاود وطاح وسط الماء، ولكن بين الماء ولحق واحد الحجره وتقصح في رجليه، ولكن الحمد لله رب العالمين ربي يسلم وهذا ما كان. وهذه الحلقه ديالنا لهذا اليوم. نتمنى انكم ما تنسوناش في الدعاء. الله يجزيكم بخير وشكرا على المتابعه والمشاهده وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.